يلا صباح خير. كل يوم نبدأ نفس البداية، نفس الروتين ونفس المشوار. هل في يوم تساءلت ليش انخلقت؟ ليش تم اختيارك تكون من البشر بين كل هالناس على هذه الأرض وبين كل هالمخلوقات، وتكون في هالمكان؟ ليش انخلق هالكون؟ ليش كل هالجمال؟